السلام عليكم خوتي المشاهدين، أتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. أعلنت التنسيقية الوطنية لأساتذة التعليم الثانوي التأهيلي قبل قليل تخفيف البرنامج النضالي ديالها، وذلك بخوض يومي إضراب فقط، مع الاستمرار في المقاطعة ديال إجراء الامتحانات المراقبة المستمرة، مهددة بإجراءات تصعيدية ترتبط باستحقاقات الإشهادية. التنسيقية ذاتها قالت ضمن بلاغ لها إنه استحضارا للمصلحة العليا للتلاميذ الثانوي التأهيلي وتقديرا لأسرهم التي بادلتنا التقدير والاحترام من نفسهما، ومراعاة الحقين في التعليم المجاني ذي جودة، تعلن عن تخفيف برنامجها النضالي مراعاة لمصلحة المدرسة العمومية في انتظار تلبية كافة المطالب. وضمن البرنامج ديالها الذي وصفته بالمخفف، أعلنت التنسيقية عن إضراب وطني حضوري يوم الأربعاء والخميس، مع تعليق الوقفات الاحتجاجية لمدة ساعتين المعمول بها سابقا، واستمرار أشكال المقاطعة المعلن عنها في البيانات السابقة، بما في ذلك الاستمرار في تعليق إجراء الفروض المراقبة المستمرة، ومواصلة مقاطعة أنشطة الحياة المدرسية والمواكبة والمصاحبة التربوية والتعليم عن بعد واللقاءات التربوية والتكوينات والزيارات الصفية للمفتشين والتظاهرات الرياضية واستقبال الأساتذة والطلبة المتدربين ومباريات الأولمبيات لجميع المواد، والانسحاب من مجالس المؤسسة وجمعية دعم مدرسة النجاح والجمعية الرياضية، مع تجسيد وقفة احتجاجية وإقليمية وجهوية يوم الخميس المقبل. وتابع البيان أن التنسيقية كتعطي إشارة إيجابية للحكومة من خلال هذا التخفيف ديال البرنامج النضالي ديالها، وكتأكد استعداد كافة الأساتذة لإنجاح الموسم الدراسي الحالي، وكتأكد كذلك بما لا يدع مجال للشك على التحذير ديالها للحكومة من مغبة تجاهل هذا القرار الإيجابي، لأن من شأن ذلك إجبار التنسيقية الوطنية أساتذة التعليم الثانوي التأهيلي على الدخول في برنامج نضالي تصعيدي يرتبط بالاستحقاقات الإشهادية المقبلة. وأعلنت الهيئة ذاتها أنه سوف يستمر خطوات التصاعدي في حال إصرار الحكومة على تعنتها واستماتتها في تجاهل المطالب العادلة والمشروعة لهيئة التدريس، بعد أن بلغت السياسات التخريبية الممنهجة لضرب المدرسة العمومية أوجها من خلال الحوارات المغشوشة التي اختارت سياسة الهروب للأمام حسب قول التنسيقية. وانتقدت الأخيرة ما أسمته تفضيل الحكومة سياسة التخويف والتشتيت عوضا الانكباب المسؤول على معالجة النقط الخلافية وطرح إجابات محددة واضحة بشأنها، معلنة تشبتها بالتنسيق الميداني مع التنسيقيات المناضلة في الميدان دفاعا عن كرامة ومطالب نساء ورجال التعليم. إذن الجديد هو أنه كاين إضراب الأربعاء والخميس، وهو يعني كما قالت التنسيقية إضراب حضوري، بمعنى الأساتذة غادي يمشيو للمدرسة ولكن ما غاديش يقريو. في انتظار باقي بلاغات التنسيقيات الوطنية الأخرى، تقبلوا تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله.